bonjour. في الكاتريام فيديو sur la chaîne géologie appliquée. اليوم ان شاء الله كما كتشوف في لو تيتر غادي نحاولوا نهضروا على لي دومين ستركتورو دو ماروك اللي هما ان شاء الله نحاولوا نعطيو واحد ليدي جينيرال جوست اون ايدي جينيرال pour chaque domaine ان شاء الله من لي بروشين فيديو غادي نحاولوا ان شاء الله باش نديطايو فيهم ان شاء الله في لي بروشين فيديو. دونك نبداو على بركة الله. سكو كونسيرن يعني لي دومين ستركتورو دو ماروك غادي نحاول نقسموهم لاربعه ديال لي دومين. عندك لو دومين غيفان، نبداو بلو دومين غيفان. لو دومين غيفان اللي كاي ستادير اللي كاين في لا بارتي سيبتونتريونال ديال المغرب. هي واحد لاشين comporte à la fois des unités allochtones. عندك les unités continentales اللي هي كتسمى لي زون انترن ولا لو دومين دالبورو اللي هما في لا بارتي نور. عندك لي زون اللي هما اوسيانيك c'est-à-dire في لو سونتر اللي كيتسموا لي ناب دي فليش اي لي زون اكسترن اللي هما في لا بارتي سود ديال هذا الدومين ريفان. يعني هذا الدومين ريفان يعني كما قلت عنده كيتكون من ثلاثه ديال البلايص. عندك لي زون انترن في لو نور، لي زون دي فليش بين ناب دي فليش في لو سونتر اي في لو سود لي زون اكسترن. هذا لو دومين تقريبا كيتسمى سي اون شين دو كوليزيون ريفوتيليان. علاش ريفوتيليان؟ الريف سي لا بارتي اللي كاينه في المغرب، التل اللي كاين هنا في لا بارتي في الجيري. كتسمى هاد لاشين كلها سي لاشين ريفوتيليان. وهاد لاشين هادي كومبورت واحد الستوك اللي هو ميزوزويك وواحد لا كوفرتور سينوزويك. دونك هذا هو جينيراليتي سور لو دومين ديال ريفان لو بلو ريسون او ماروك. عندك في لو سود ديال الريفان il y a le domaine mésoto-atlantique. mésoto-atlantique comporte deux atlas. عندك الاطلس ميدل اطلس وعندك الهوت اطلس. وكاين لي ميزيتا، كاين لو ميزيتا اورينتال اللي كاين في لا بارتي اورينتال ديال المغرب، وكاين لو ميزيتا اوكسيدونتال اللي كاين في لا بارتي اوكسيدونتال ديال اوريون ديال لو ماروك. دونك هاد لو دومين حتى هو عنده اون كوفرتور ميزوزويك وواحد السوكل باليوزويك. دونك سي بلو ancien par rapport au ريف. في لا بارتي le domaine le troisième domaine si vous voulez واللي كاين بيناتهم واحد لا فاي كتسمى لا فاي زوت اتلانتيك. سي تري كوني هاد لا فاي اللي كتفصل ما بين لو دومين ميزوت اتلانتيك مع لو دومين اونتي اطلس. وهاد لو دومين اونتي اطلس واحد لا بارتي ديالو كاينه في المغرب ونوتر بارتي اللي كتسمى لو غارتا داخله في الجيري. دونك داير بحال هكا بحال قوس. واحد لا بارتي ديالو اللي هي نور نوريست سود ويست اللي كاينه في المغرب، وواحد لابارتي اخرى في لوغارتا il devient كار لا ديريكسيون ديالو تبدلات في الجيري. وعنده بزاف ديال كتكون بزاف ديال لي بوطونيير. لا بوطونيير لا ديفينيسيون ديالو سي سون دي تيران بلو anciens entourés par les terrains plus récents. Le quatrième domaine c'est un domaine plus ancien, le domaine saharien. ولا عنده فيه بزاف ديال لي باسان اللي لو باسان دو طرفايا، لو باسان دو ستوف بين ادران ستوف، وعنده لو رقيبات. هاد لو رقيبات مقسوم على جوج. عندنا لا بارتي سود ديالو سي بلوز اونسيان كو لا بارتي نور. دونك هنايا عندك اربعه ديال لو دومين. لو دومين غيفان، لو دومين ميزوتو اتلانتيك، لو دومين اونتي اطلاس، لو دومين صحاريان اللي كاين في لواك او بيان ويست افريكان كراتون اللي هو معروف. دونك هادو هما تقريبا بشكل جينيرال هادو هما لي كاتر دومين ديال ستركتورو دو ماروك. عندك لو دومين ريفان، لو دومين ميزوتو اتلانتيك، لو دومين اونتي اطلاس اي لو دومين صحاريان اللي هو بلوز اونسيان. يعني lorsqu'on allant vers le sud à le nord, les terrains il devient plus récent. Donc نتمنى انه شفتوا واحد دي جينيرال سور لي دومين ستركتورو. و على بروشين فيديو ان شاء الله اللي غنحاول نشرح فيه شاك دومين بلي كاركتيرستيك ديالو ان شاء الله. ميرسي بوكو.